السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ ياك كلشي لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وليداتكم في احسن الاحوال. اليوم خرجنا لجهة المجد بانيت، ولكن ماشي البلاصه اللي مشينا لهاديك المره. هاد المره مشينا لجهة السد. كنا بغينا نديرو ان شاء الله شي غديوه في السد، قلنا نطيبوا فيه تمايا. وملي مشينا لقينا شويه الاكتضاد، ساعه رجعنا قلبنا لينا على واحد البلايصه شويه هادئه وزوينه تما فين ريحنا. المهم نتوما تشوفوا معايا الدنيا هنا زوينه وكاينه الخضره جديده. هنا كيف ما شفتوا معايا حنا وصلنا للسد. كنا ناويين نديروا الغدا ديالنا هنايا، ولكن لقينا بان كاين الحديد بزاف، الطوموبيلات والناس، كاين الاكتضاد وكاين بحال التلال، يعني الجبال، يعني ما كاينش بلاصه مسطحه فين يبركوا الدراري ويلعبوا، ولا الشجيرات ولا الظل، وكان الحال شويه مشمش. هو الدنيا هنا زوينه غير بالنسبه للكبار اللي باغي يشوف واللي باغي، اما بالنسبه للدراري ما كيصلحش ليهم بحال هاد البلايص هادو. عاودنا رجعنا للبلاصه اللي كنت قلت لكم راها هادئه، تما فين درنا الغديوه ديالنا. هانتو كيف ما كتشوفوا معايا الطريق راها عامره، والناس كاين بحال الناس اللي باغيين يصوروا. وانا دابا جينا لواحد البلاصه استقرينا فيها الغابه، فيها الشجيرات وفيها الشمس، يعني مزويناتها. وشعلت المجمر ديالي ودرت الحيمات ديالي في الطاجين، لحت فوق منهم شويه الزيت، وانا دابا كنقرد في البصله
وانتم كيف ما كتشوفوا معايا كنقرضها غير بطريقه عشوائيه، لان حنا كاينين دابا في الغابه ما كاينينش المواعن. ولكن ما نقولش لكم كيفاش كيجي الطياب في الغابه، راه مختلف على الدار، كيتغير 100%. وانت تحت الشميشه وكطيب، وحداك الربيع وحداك الفريخات يصفروا، سبحان الله. انا دابا كندير الملحه، وانا جبت العطريه غير في بابي سوفيليزي. هنا كاينه التحميره والبزار، سكينجبير والخرقوم عرق كيف ما مولفه كنطيب. وها هو المجمر ديالي شاعل، نتوما كيف ما كتشوفوا معايا. هي البليصه اللي كنطيب فيها. ودابا بدا كيتشحر، انا غادي نبدا نقلب اللحيمات باش يتشحروا مزيان، ياخذوا ديك العطريه. كيف ما كتشوفوا معايا مع الطاجين على الفاخر كيطيب غير بالقاعده، بشويه بشويه. ونقطع فوق منه مطيشه. جبت القزبر والمعدنوس، تما غادي نقطعهم بطريقه عشوائيه، بلا قراده بلا حتى حاجه. عرفتوا الطياب في الغابه كيكون مخير. ودابا ملي تشحر انا درت فوق منه جلبانه. بالحق هاد المره ما نديرش فيه بطاطا، درت غير جلبانه والبسباس. البسباسات كنقرضهم. عرفتي الطاجين ضاربه فيه الشميشه. وقطعت فوق منه البصله مطيشه. وانا دابا غادي نغطيه ونخليه يطيب على خاطره. ومع هاد الطبيعه نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، صراحه اللي ما خرجش. ها هو الطاجين ديالنا طاب على حقه وطريقه. وحنا دابا ملي تغدينا بركنا واحد شويه وبغينا واحد البراد ديال اتاي، وقلنا علاش لا جينا حتى لهنا ما نديروش براد حتى هو يكون طايب في الغابه. حنا خلينا الماء بدا كيغلى واحد شويه ولحت فوق منه اتاي، وغندير فيه واحد شويه الشيبه. نتوما كما كتعرفوا هنا ما يمكنش لينا نجيبوا المواعن كاملين، درت كلشي في البراد. وانا دابا درت السكر وغادي نخليه حتى يغلى على خاطرو فوق المجمر. ايوا دابا ملي تغدينا قلنا علاش ما نسرحوش رجلينا ونشوفوا الطبيعه من الجهه الاخرى. وتبارك الله نتوما كيف ما كتشوفوا زوينه وديال الخرجه، وكاينه عامره فيها العائلات. وكنتمنىكم حتى نتوما، كنتمنى حتى نتوما تمشيو لها ان شاء الله. وصلت العشيه وحنا راجعين للدار، واخا وليداتي ما سخاوش يرجعوا، ولكن نتوما عارفين مع الويكاند الا بقينا حتى العشيه نقدروا نلقاو الطريق عامره. يلا بسلامه عليكم والله يعاونكم، وما تنساوناش في لايك ديالكم والتعاليق ديالكم. بسلامه.